إذا جربتي هاي السلطة على طريقتي ما رح تبطلي تعمليها أبدا. سلطة كول سلو كتير لذيذة وسهلة التحضير. يلا نشوف طريقة التحضير والمكونات. عندي جزرة كبيرة ببشرها على الجهة الخشنة، بتعمل حوالي من كوب إلى كوب وربع. بعدين في عنا كمان منجيب ملفوف، ويفضل أنه يكون الملفوف اللي لونه بنفسجي، لونه كتير حلو، فائدته كبيرة. بدنا نقطعه بالسكينة كمان إلى شرائط رفيعة كتير. لا ينصح بتقطيع الخضرة في محضرة الطعام، الأفضل أنك تستخدمي السكين لأنه القطعة كبيرة. قسمتها كمان إلى 3. وكمان بدنا ناخد سلطة أو الخس كمان بنقطعه بنفس الطريقة. تقريبا المكونات عندك بالمقادير أو بالأكواب المعيارية، يعني 3 أكواب سلطة، كوبين من الملفوف، ومن كوب لكوب وربع من الجزر. بدنا نجهز التتبيلة. عندي نصف كوب مايونيز، بضيف عليهم معلقتين طعام سكر حبيبات، معلقة صغيرة ثوم بودرة، نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ونص معلقة صغيرة من الماسترد البودرة، ورشة ملح، ومعلقة كبيرة خل. نخلطهم مع بعض بشكل جيد، وبعدين منحطهم فوق السلطة فوق الخضرة، ومنقلبهم كويس، ومنخليهم في الثلاجة ساعة ساعتين قبل التقديم. سلطة جدا سهلة التحضير، طعمتها كتير طيبة ولذيذة. فيك تقدميها مع الدجاج مثل الشيش طاووق، دجاج مشوي. فيك أيضا تقدميها مع باستا باللحمة المفرومة. خصوصا في الصيف طعمة السلطة هاي كتير طيبة، وبتحسيها انه هي بتروي وبتمشي مع الأكل بجميع أنواعه. يا ريت تجربوا هاي السلطة، بتكتبوا لي بالتعليقات كيف طلعت معكم النتيجة.